السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناة يومية رشرش. مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله نشارك معكم روتين من الصباح حتى العشية. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. هذا الفيديو كنت غادي نحطو النهار اللي كان وقع فيه داك النهار كان وقع فيه الزلزال، ما حطيتوش، واليوم عاد حطيته. والله يرحم الناس اللي ماتوا والله يشافي الجرحى، وتعازينا الحارة لكل المغاربة، وتنقول لكم عزاؤنا واحد. هنايا في الغدا كنا طيبنا القليه او الدواره، كل واحد كيفاش كيسميها. هنايا سلقناها في الماء طايب، درنا لها شوية الحامض وسلقناها. وهنايا دارت ليها شرموله، درت القزبر والثومه والملحه والبزار، سكينجبير، فلفل حمراء حلوة، فلفل حمراء حارة، والكمون. وهنايا تقلى مزيان، عاد دير ليها البصله والزيت وعاد تمرقها بالماء طايب. دابا هي القليه كيفاش جات، كتجي زوينة وكتجي معلكه. انا فايته مشاركها معكم بنفس الطريقة، كندير فيها اللحم ديال الراس، كيجيبها زوينة وكيجيبها معلكه. هي كيفاش تجي. وهنا دابا تيحميو الخبز. ها هو الخبز كيفاش كيجي، هذا الخبز ديال الزرع، عجينه تيعجنو كل نهار، خبز باقي سخون. ودابا غادي نشارك معكم تيميزه، هذه تيقولوها تيميزه او مرصيطه، كل واحد كيفاش تيسميها. ها كيفاش تكون الشكل ديالها بحال ديال النعناع. دابا هي تكون موجودة وقت الشتاء، دابا مشى الوقت ديالها، ولكن البلاصة اللي تكون فيها الماء تكون فيها موجودة. دابا غادي نقيوها وغادي نغسلوها مزيان، غادي نديرها فواحد الشبكة وغادي نخليها. دابا هي التيميج خليتها نشفات مزيان من الماء، وغادي نطحنوها في الهشوار. دابا هي خلطتها بالسميده، ودرت فيها واحد شوية ديال زيت الزيتون، وغادي دير شوية ديال الملحة، غادي تخلطها مزيان. تخلط مزيان التيميجه مع السميده، عاد تجمعها بالماء. ودابا غادي تجمعها بالماء، تجي زوينة وساهله. هنا غادي طيبها على العواد دابا العشية. ودابا هي قرصاتها هنايا، كدير على العواد دغيا كطيب وكتجي زوينة. نديرو الحرشه، نديرو الحرشه. كتعجبك الحرشه؟ كنديرو الحرشه. دابا هي قلبتها، دابا غادي نبقى ندورها بشوية تا طيب. دابا هاد الحرشه مرت خويا اللي كطيبهم. هنايا درنا جوج، وحده طيبناها وحده باقا عاد تقرصها. تفرديها رقيقه، درتها رقيقه. كنديرها مع الزيت، كنديرها مع الحليب. هي مع الزيت واتي تجي احسن. لا لا يا بابا، أتفرج أتفرج هذا كنت أتفرج. ودابا هي الحرشه وجدات. دابا كترشها بالمطايب، كترشها مزيان بالمطايب، ولا عاد دير ليها الزيت الزيتون تخلطها به، وعاد دير ليها الزبدة. هذه عندنا الزبدة بلديه حتى هي عاد ديرها. ودابا غادي تخلط كلشي. وهنايا النص دارتو بالحليب والنص دارتو بالزيت والزبده. حتى بالحليب كتجي زوينة. وهذه اللي دارتها بالزيت والزبده غادي ناكلوها مع اتاي. حتى هي هاد الفيديو كان نهار اللي كان جا الزلزال، حنا قاصنا شوية وخرجنا على برا، بقينا على برا الليلة كاملة وحنا جالسين تما قدام الباب حتى الصباح. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو البسيط اللي شاركت معكم. الى عجبكم ما تنساونيش من لايك واشتراك والتعليق زوين. كتب لكم شكرا بزاف، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.